خويا، الا قلت لك بلا كاين ناس في ايطاليا كيدخلوا اكثر من شيفور وخدامين مرتاحين، وغالبية المغاربة ما عارفينش هادشي كامل. المشكل ماشي في قلة الخدمه، المشكل في فين كيقلبوا الناس. اليوم غادي نحلك عينيك على الحقيقة ونعطيك حقيقة عن التجربة ديالي ان شاء الله. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالكم السياقه في الطرق الايطالية. انا كنخدم هنا في ايطاليا وكنشوف بعيني شنو واقع في السوق، وكنسمع نفس السؤال كل مرة: شنو هي الخدمة اللي ندير؟ اليوم غادي نعطيك الجواب بلا ما نبقى ندور عليك بلا هكا، يعني نعطيك الجواب عن تجربه حقيقية. شوف، اغلب الناس كيديروا نفس الحاجه، كيجيو لايطاليا وكيقلبوا غير على خدمة واحدة، ولا كيتسناو شي حد اللي يلقى لهم الخدمة. هنا كتضيع الوقت وكتضيع الفرص بزاف، حيت السوق تبدل واللي فاهم اللعبة هو اللي كيربح. دابا نكون معك واضح، كاينين ثلاثة المجالات في ايطاليا اللي فيهم خدمة ديما. المجال الاول هو الحرفة، يعني تكون عندك حرفه، اي واحد عنده صنعه راه مرتاح. بحال اش هاد الحرفة؟ بحال مثلا électricien، mécanique، بناي، طولوري، plombier. هاد الناس ديما خدامين وما كيبقاوش تابعين حتى الواحد، يعني ديما الخدمة ديالهم مطلوبه. الخدمة ديال اللي مثلا بحالاش؟ بناي او لا الناس اللي كيديروا النقل او التركيب، الخدمة فيها التعب شوية ولكن الفلوس كاينه. زائد كاين خدامي اخرين، مثلا الخدمة مع الناس، بحال الناس اللي كيخدموا مع الناس الكبار، مساعد ديال الناس كبار السن، الخدمة في الديور. هذا المجال فيه طلب كبير بزاف، خصوصا دابا. نكون معك صريح، الفلوس في ايطاليا ماشي بالمهنه فقط، الفلوس كتجي من المهارة ديالك. يعني واحد ميكانيكي عادي يقدر يكون تيجيب 1300 1400، ولكن واحد ميكانيكي فاهم الخدمة ديالو يقدر يجيب 2000 حتى 2500 وما فوق. نفس الشيء في كاع المجالات، في بناي، في soudeur، في كاع المجالات. الفرق واحد خدام بعقلو وواحد غير تابع وصافي. غادي نقول لك واحد الحاجة مهمة، ايطاليا فيها الفلوس ولكن ماشي لاي واحد. الا كنتي ما كتهضرش الايطالية، ما عندك حتى مهارة وكتسنى الخدمة تجيك، راك غادي تبقى في بلاصتك. هذه نصيحة مني. ولكن الا خدمتي على راسك شوية بشوية تقدر توصل وتوصل بعيد ان شاء الله. من التجربة ديالي، اول حاجة خاصك تكون دير تعلم تهضر، واخا غير شوية، المهم تهضر وشد شي صنعه في ايدك. قلب بوحدك وما تبقاش تسنى، دير علاقات مع الناس، هذه مهمة بزاف. والمهم والاهم هو خدم بعقلك ماشي غير بيدك. في الاخير خويا، ايطاليا ما فيهاش غير شيفور وما فيهاش غير التعب، فيها فرص، ولكن خاصك تعرف كيفاش تشدهم. الا وصلتي لهنا كتب لي commentaire واش باغي تخدم في ايطاليا وشنو المجال اللي في بالك، وغادي نحاول نعاونك قدر المستطاع. وما تنساش واحد ال like واشتراك باش توصلك فيديوهات اخرين. ونصيحة احترافية لكم كاملين الشباب، حاولوا ديروا الصنعة قبل ان شاء الله ما تطلعوا لاوروبا. الصنعة راه فيها الفلوس، راه ما كاينش غير شيفور. والله يسر الجميع.